كالعادة مرحبا بكم معنا في العدد 15 من سلسلة مخلوقات غريبة. اسمحوا لي بزاف طولت، على بالي طولت، راكم عارفين الصيف، الخدمة و les vacances، الله غالب. mais هاد المرة رجعت لكم فيديو جديد، جيت نهضر على واحد الزوج من الناس. هادو زوج من الناس اللي هما الشابة عبير والشابة عبير. واه كاين زوج شابه عبير اللي مازال ما على بالهم، مش مأمنين. شوفوا معايا، الشابة عبير الاولى هدرت عليها، وهذه المرة الثالثة اللي راح نهضر عليها، والشابة عبير الجديدة c'est la première fois اللي غادي نهضر عليها. يا معايا راك ترقص، تمشي معايا double face، يا ما وليتش تتعاشر. ما تكومباريني ماشي اللي خد راحتي، ما تكومباريني ماشي اللي bon هذيك ما بغاش تعشي، هذيك راهي دخلتها غير على كراجات. déjà ال clip درتو في كراج، الله غالب ال budget ناقص، ما عندهمش دراهم ديروها في كراج، الله غالب، الله غالب. والشابة عبير جديدة هذيك ثاني شو راهي داخله في domaine جديدة، راهي سروال جين مزير اللي هضرنا عليهم à l'époque، سروال جين مزير و tricot coupé راكم فاهمين، والراكسات في الاستوديو كاع يديروا ال buzz. الله غالب، الله غالب، جيعانين شهرة، جيعانين شهرة، جيعانين شهرة وجيعانين دراهم، parce que هادو زوج صوالح هما اللي راهم دايرين لهم كيما هكا، الشهرة والدراهم. هادو على جال الشهرة يديروا كلشي، ما تهمهم حتى حاجة، تمهم حتى حاجة، ni غنى شباب، ni كلمات شابين، ni les familles يسمعوهم، ni الناس اللي في اليوتيوب مع عائلتها، تمهم انه الشهرة والدراهم، هادو الصوالح اللي يهمهم. وكانوا غير وحده وحده وحده، ضروا كاع رجعوا زوج زوج زوج، شابه ريم زوج، شابه فايزه زوج، شابه عبير زوج، تما ضروا كاع نفس le nom ونفس ال domaine. اسمع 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 اسمع، صعبت عليا قلت عليا جران، بس يخافي. الله يهديكم، parce que ما كان حتى حاجة à part الله يهديكم. الحباب لحقنا الله في هذا الفيديو، وما تنساش اذا عجبك الفيديو دير j'aime و partager، والاهم ديروا لنا j'aime la page فيسبوك و abonnez زين la chaîne يوتيوب. وكيما العادة انا نقول لكم يعيطوا لي سبيطار. سلام. Depuis longtemps, ce soir je dors pas sur le divan. Ma colombienne a perdu sang. Son père s'est fait tuer devant. ايه الحباب ما تنساوش كليكونا على abonner، ولا كو حابين تشوفوا les vidéos الاخرين كليكو هنا.